سنة 2010 العالم كله اتغير بعد افتتاح أطول ناطحة سحاب في العالم، وهي برج خليفة في دبي. في الوقت ده الناس توقعت ان دول العالم كلها هتتسابق علشان تبني مبنى اعلى منه وتاخد الرقم القياسي من دبي. بس الغريب اننا بقالنا 12 سنة اهو وده ما حصلش. لسه برج الخليفة هو اطول برج في العالم، ورغم الاشاعات والمشاريع اللي بتطلع كل فترة، سواء بقى من السعودية لما صرحت انها هتبني برج جدة، او من طوكيو، او من الصين. حتى في كلام طلع ان مصر بتجهز انها تبني اطول برج في العالم في المرحلة الثانية في العاصمة الادارية، وهو برج المسلة. بس الواقع ان مفيش اي حاجة ظهرت لغاية دلوقتي. والأغرب من كده كمان إن دولة زي الصين اللي نقدر نقول عليها فيها أكبر عدد ناطحات سحاب في العالم قررت فجأة ومن غير أي مقدمات إنها مش هتبني أبراج عالية تاني. الصين قالت كده، مش هتبني أبراج عالية تاني. بس إيه السبب؟ هو ده اللي هنعرفه في حلقة النهاردة. بس طبعا في الأول لو أنت أول مرة تشوفنا ومهتم بالفن المعماري، انزل بسرعة واعمل سبسكرايب للقناة. وطبعا لو الحلقة عجبتك ما تنساش اللايك والشير، لأن ده بيفرق معانا جدا في انتشار الفيديو. واهلا بيكم في حلقة جديدة من حكاية معماري. انا احمد علي، ويلا بينا نبتدي الحكاية. فكرة المنافسة في إننا نبني مباني عالية نقدر نقول إنها فكرة جديدة نسبيا، ما ظهرتش يا دوب غير في ال100 سنة الأخيرة، لأن لفترة طويلة جدا كان الهرم هو أطول بناية موجودة في العالم، وفضل محافظ على الرقم ده لأكتر من 3800 سنة ومحدش كان بينافسه، لغاية في وقت ما قررت أوروبا إنها تدخل السباق وعملت أول مبنى أطول من الهرم، وهي كاتدرائية لينكولن في لندن سنة 1311. وبعد حوالي 150 سنة تفوقت عليها كاتدرائية ستراسبورغ في فرنسا اللي اتبنت سنة 1439، وفضلت محافظة على لقب أطول مبنى في العالم لأكتر من 400 سنة كمان، لغاية ما بدأنا ندخل في عصر ناطحات السحاب مع بداية القرن العشرين بعد الثورة الصناعية. وده طبعا حصل بعد اختراع إليشيا أوتس للأسانسير الآمن، لأن من غيره المباني العالية دي ملهاش أي لازمة، لأن محدش هيستخدمها. الأسانسير هو السبب الرئيسي في وجود النوع ده من المباني، وفعلا أمريكا ساعتها بدأت إنها تبني ناطحات السحاب. وأول ناطحة سحاب بنتها في الوقت ده هو مبنى انشورنس بيلدينج في شيكاغو سنة 1884، واللي ارتفاعه وصل ل 10 أدوار كاملين. متخيلين؟ ناطحة سحاب ارتفاعها 10 أدوار بس ده كان طبيعي طبعا في وقت أعلى ارتفاع لمبنى ساعتها 6 أو 7 أدوار بالكتير، فإننا نعمل مبنى 10 أدوار ده كان طفرة. مين أصلا هيرضى يسكن في الدور العاشر؟ ومن هنا كانت الانطلاقة، وتغير شكل العمارة في العالم كله من وقتها. هنا بقى لازم نسأل نفسنا سؤال مهم جدا، هو احنا ليه أصلا عايزين نبني مباني عالية؟ ايه الغرض من الموضوع؟ هقول لكم. في البداية الموضوع كان عملي جدا، لأن طبيعي لما عدد السكان بيزيد لازم يحصل توسع عمراني في المدن، وطبعا التوسع ده بيحصل بشكل أفقي على حساب الأراضي الزراعية اللي موجودة حواليها، وكل ما المباني تكتر بتاخد أكتر من الأراضي الزراعية. وعلشان نتفادى ده كان لازم نغير تماما من طريقة التفكير، والتوسع يكون بشكل رأسي، نبني مباني عالية توفر لنا عدد أكبر من الشقق والمكاتب الإدارية اللي محتاجينها من غير ما ناخد من الأراضي الزراعية، وبكده نحل المشكلة. بس بعد فترة الموضوع ابتدى يتطور شوية وياخد بعد رمزي، لأن في بعض الأشخاص والمدن كانوا شايفين إن المباني العالية هي دليل واضح على القوة والهيمنة. والكلام ده مش جديد، لأنه موجود من أيام الحضارات القديمة. الحضارة اللي كانت بتقدر تبني مباني عالية معنى كده إن عندها القدرة والتكنولوجيا إنها تنفذ مباني بالحجم ده، وبالتالي توصل للعالم كله إنها هي المسيطرة. علشان كده في فترة من الفترات في أوروبا كانت أعلى المباني اللي موجودة هي الكنايس والكاتدرائيات، علشان تدل على سيطرة الكنيسة. وكمان في أمريكا في القرن العشرين أطول المباني كانت الشركات والكيانات الاقتصادية الكبيرة، لأن ده بيدل على سيطرة رأس المال وقوة الاقتصاد. وفعلا فضل السباق فيها لفترة طويلة، كل ما حد يبني برج ويوصل لرقم قياسي بعديها بفترة قصيرة جدا حد تاني يعلي عليه ويبني برج أعلى منه. والكلام ده فضل يحصل على مدار القرن العشرين كله، لغاية ما دول شرق آسيا بدأت هي كمان تدخل المنافسة ويحاولوا يفرضوا سيطرتهم عن طريق الأبراج العالية. وعملوا بتروناس تاورز في ماليزيا سنة 1998، واللي بقى أطول مبنى في العالم بعد سيرز تاور في شيكاغو. وفضلت المنافسة بالشكل ده لغاية ما وصلنا لبرج خليفة في دبي في 2010، ومن ساعتها هو متربع على العرش، ومفيش أي مبنى تاني في العالم قدر يكسر الرقم القياسي بتاعه. طب إيه اللي حصل؟ هل فعلا الناس ما بقتش تحب المباني العالية؟ خلونا نبص للموضوع من وجهة نظر تانية. واحدة من أهم الإحصائيات الغريبة اللي طلعت من كونسل اوف تول بيلدينجز، مجلس المباني العالية، إن برج الخليفة تلته تقريبا مش مستغل، محدش ساكن فيه، هو مجرد جزء بس موجود علشان يزود الارتفاع مش أكتر. علشان كده طلعوا مصطلح جديد اسمه الفانيتي هايت، وده معناه أقصى ارتفاع في المبنى يكون مأهول بالسكان أو حد بيستخدمه. علشان
علشان كده لو بدأنا نقيم الأبراج بالطريقة دي هنلاقي إن بتروناس تاورز في ماليزيا لما تفوق على سيرز تاور هو في الحقيقة ما تفوقش ولا حاجة، لأن كل الارتفاع الزيادة ده ملوش لازمة، والارتفاع المستخدم هو أقل 60 متر من سيرز تاور. ونفس الكلام في برج الخليفة، هو أعلى من برج شنغهاي في الصين بيدوب 2 متر بس زيادة في الارتفاع المستخدم. علشان كده كونسل اوف تول بيلدينج صرح إن أي حد عايز يعمل بعد كده وينافس على أطول برج في العالم لازم يحط في اعتباره إن على الأقل 50% من ارتفاعه يكون ليه استخدام حقيقي، مش مجرد ارتفاع وخلاص، لأن سهل جدا إننا نعلي في المبنى نفسه، إنما الصعب إننا نخلق استخدام للأدوار العالية دي. وفي سنة 2012 نشروا بحث اسمه أطول 20 في 2020، توقعوا فيه ناطحات السحاب اللي هتكون موجودة في العالم سنة 2020، وتوقعوا إن 8 مباني بس هم اللي هيتنفذوا في كل المشاريع اللي تم الإعلان عنها. بس في الحقيقة لما وصلنا 2020 لقينا إن 3 مباني بس هم اللي اتنفذوا فعلا، برج خليفة في دبي، وبرج شنغهاي في الصين، وساعة مكة في السعودية. مع العلم إن عندنا التكنولوجيا الكافية اللي تسمح لنا إننا نبني أبراج أعلى وأعلى، بس ليه ده ما حصلش؟ علشان نرد على السؤال ده لازم في الأول نبص على الصين، أكتر دولة فيها ناطحات سحاب في العالم. يعني على حسب آخر إحصائية في 2021 هنلاقي 10 من أعلى 20 مبنى في العالم موجودين بس في الصين. الأبراج اللي بنتها الصين بس في آخر 30 سنة هي أكتر من عدد الأبراج اللي بنتها أمريكا في القرن العشرين كله. علشان كده كان متوقع جدا إن أعلى مبنى في العالم بعد برج خليفة هيكون في الصين، لدرجة إن في 2013 CNN توقعت إن برج خليفة مش هيقدر يحافظ على لقب أطول برج في العالم لفترة طويلة، لأن ساعتها الصين أعلنت إنها هتعمل سكاي سيتي بيلدينج اللي هيكون أعلى من برج خليفة ب10 متر. بس فجأة المشروع وقف ومحدش سمع عنه تاني. وفي 2014 برضو أعلنوا عن فونكس تاورز في مدينة ووهان، واللي كان المفروض يكون ارتفاعه 1 كيلو متر، وبرضو مفيش أي أخبار عنه من ساعتها. والغريبة كمان إنها أعلنت في 2021 إنها مش هتبني أبراج تاني أعلى من 500 متر. ومش بس كده، دول كمان عملوا قيود كبيرة جدا على المباني اللي أعلى من 250 متر. والسبب اللي أعلنوه ساعتها إنهم شايفين إن النوع ده من المباني ما بيحققش العائد الاقتصادي اللي هم متوقعينه، ولا حتى الوظيفة المطلوبة، وكمان شكله مش أفضل حاجة. والأهم من ده كله طبعا إنه مش صديق للبيئة، وفكرة الاستدامة دلوقتي بقت أولوية لكل دول العالم. ده غير كمية الحرايق اللي حصلت أكتر من مرة في مباني في الصين وكان صعب جدا السيطرة عليها، وعملت ساعتها مشاكل كتير. كمان سوق العقارات في الصين دلوقتي العرض فيه أكتر من الطلب، وكمية الشقق الفاضية اللي موجودة دلوقتي في الصين كبيرة جدا، لدرجة إن بيزنس انسايدرز صرحت قبل كده إن عدد الشقق الفاضية اللي موجودة في الصين قادرة إنها تستوعب عدد سكان دولة زي فرنسا. متخيلين؟ علشان كده الصين بدأت تعيد نظر في الموضوع ويبطلوا يبنوا النوع ده من المباني. طب كده الصين خرجت من المنافسة، مين تاني موجود؟ السعودية برضو أعلنت في الكام سنة الأخيرة إنها هتبني أطول برج في العالم، وهو برج جدة، واللي هيوصل ارتفاعه ل1000 متر، وبكده هياخد لقب أطول برج في العالم من برج خليفة. وفعلا بدأوا في التنفيذ، بس الشغل وقف في 2018، ولغاية دلوقتي محدش يعرف مصير البرج ده إيه. حتى ماليزيا كان المفروض إنها هتبني برجين، هما تاور إم وتريد ويند سكوير، بس برضو خرج تصريحات في 2018 إنهم اتأجلوا. نفس الكلام في أندونيسيا، كان المفروض إنهم هيبنوا سيجنيتشر تاور، بس برضو وقف في 2018. حتى طوكيو كانت مقدمة اقتراح انها هتبني اطول برج في العالم وهو سكاي مايل تاور، بس حتى الان مفيش اي اخبار عنه، وواضح جدا ان العالم كله اتغير بعد 2018. طب ايه اللي حصل؟ ليه دول العالم كلها فجأة لغت كل خططها بخصوص ناطحات السحاب؟ خليني اقول لكم، اولا واضح جدا ان النوعية دي من المباني ما بقتش مبهرة للناس زي الاول، والعائد الاستثماري بتاعها مش مضمون وبياخد فترة طويلة جدا. ده غير ان بعد ازمة الكورونا الطلب على المكاتب والشركات ما بقاش زي الاول. اغلب الشركات دلوقتي بقت بتفضل ان الموظفين بتوعها يشتغلوا من البيت، واكيد كلنا ملاحظين ده، وده طبعا اثر جدا على السوق العقاري في العالم. ده غير الازمات الاقتصادية اللي خلت مفيش فلوس اصلا علشان الناس تستثمرها في النوع ده من المشاريع. رجال الاعمال بقوا بيدوروا على نوعية المشاريع اللي تحقق لهم عائد استثماري بشكل سريع. ده غير طبعا السبب الاهم وهو تأثير ناطحات السحاب دي على البيئة، وكمية الموارد والطاقة اللي بتستهلكها علشان تتبني او حتى تشتغل بعد كده بكفاءة عالية. وفي ظل ازمة الطاقة اللي العالم كله بيعاني منها دلوقتي، وكل الدول بتحاول تقلل الطاقة اللي بتستهلكها المباني علشان يواجهوا مشاكل الاحتباس الحراري ويقدروا
يقدروا يسيطروا على التغير المناخي. وبقى التوجه كله دلوقتي في العالم للمباني المستدامة. حتى بعض الدول اللي لسه بتبني مباني عالية أول حاجة بتفكر فيها إزاي المبنى ده هيكون مستدام وما يأثرش على البيئة. الاستدامة دلوقتي بقت عامل مهم جدا في إن أي مبنى يتنفذ ولا لا. ده غير طبعا إن كل الدول بتشوف احتياجاتها إيه وبتقرر على أساسها. علشان كده المنافسة اللي كانت بتحصل زمان في مين يبني مبنى أطول أو مين يعمل أطول مبنى في العالم خلاص ما بقتش موجودة أو ما بقاش ليها الأولوية. الوظيفة دلوقتي هي اللي بتحكم. من الآخر كده اللي ليه لازمة يتعمل واللي ملوش خلاص. ده الفكر اللي بقى مسيطر على العالم كله دلوقتي. بس كده خلصت حلقتنا النهارده. لو الحلقة عجبتك ما تنساش اللايك والشير، واشوفكم ان شاء الله في حلقة جديدة وحكاية جديدة من حكاية معماري.